من نهار اللي وليت نخدم البيتزا بالعجينه تاع الفريجيدير، كاع ما وليت نستغنى عليها، ودارنا كل ما ياكلوها يقولوا لي سبحان الله، تحسب كيما تاع برا. ومع اليوم الجمعة وال week-end، قلت نقلش روحي بحاجة شابه بنينه ومخدومه في الدار وبمقادير بزاف بسيطه، كاع ديروها. كاس حليب دافي مع نص كاس ماء، نخلطهم، نزيد لهم مغرف صغيرة خمارة الخبز ومغرف كبيرة سكر، نخلطو كلش، نزيدو 4 مغارف زيت ونزيدو معاهم تاني 2 مغارف خل، خل يعمل كمحسن، مغرف صغيرة ملح. خلطوا كاع المقادير ولموا العجينة بالفرينه. العجينة لازم تكون طريه، ما تكونش قاصحه، باش la pâte تاع البيتزا من طيب تجي خفيفة وشابه. قطعت العجينة على زوج، درتها في كيس بلاستيكي وندخلها للفريجيدير تريح من ساعة حتى ل2 سوايع. La sauce: حبه بصل، 2 حبات طوماطيس، ملح، حرور، فلفله حمراء، شوية تاع الماء، الزيت، مغرف طوماطيس تاع القوطي وشوية تاع السكر الحموضه. نخلوها طيب فوق النار، ومن بعد نطحنوها ونخلوها تبرد. وفي وصفاتي دائما حاضر ناظر thon marathon، واللي كاع نعرفوه وبلا ما نحكي على البنه تاعه. ديت من نص العلبة ونغطيها، نخليها في الفريجيدير. هنا الفرينة نرش شويه، جبت papier cuisson من تحتها ونحاول نورق العجينة رقيقه على قد ما نجم. ندير دوك هكا الاطراف، نحط فوقها la sauce. وشوفوا، انا كل ما نروح pizzeria نبغي ناكل بيتزا دائما ندي تاع ال thon، حتى دارنا كل ما من داك ولفتهم thon marathon، كل خاطر يقولوا لي بيتزا باش غادي ديرها لنا؟ بال thon ياك؟ كاع ولات تعجبهم. الجهة درتها بال thon وجهه درتها بالدجاج كيما اللي تنباع برا. من الفوق كان عندي غير الشيدار درته، وكان عندي شوية camembert و fromage sandwich. نتوما فراميج ديروا كيما تبغوا، ما كانش عندي بزاف. دخلتها طيب على اعلى درجه من تحت، ومن بعد شعلوا ليها من الفوق تحمر. تحصلوا على اجمل بيتزا تركيه غادي تخدموها في الدار. خلوا لي les commentaires تاعكم، ما تنسوش تبارطاجوا الوصفه. سلة المملحات tendance رمضان 2025. هاد المملحات غادي يديروا حالة في طابلتكم هاد العام. نوريكم كيفاش تخدموهم وكيفاش تحتفظوا بهم في المجمد اذا درتو كمية كبيرة، بواحد الحشو بزاف بنين، اقتصادي وما فيهش كاع صوالح بزاف. تبعوني. هنا جبت حبه فلفله حمراء وحبه فلفله خضراء، غادي نقطعهم، نقلع لهم كاع هذاك الجليخ تاعهم من الداخل، نقطعهم بالطول ومن بعد نقطعهم هكا قطع صغار، خليهم على جهه. نجيب مقلة ندير فيها شوية تاع الزيت وندير نص حبه تاع بصل نقطعها قطع صغار. مور ما يدبال هذاك البصل، نجيب هنايا الكروطه اللي كنت رابيتها، خليها هكا تشحر معاه، زيد عليها هذيك الخضرة، نغطيها ونخليهم يذوبوا كاع في رحبه. زدت عليهم شوية دجاج مرحي ونخلطها معاهم، شوية توابل، ملح، حرور، كيري تاع الدجاج والفلفله حمراء. نزيد هنا شوية تاع ال crème fraîche وشوية تاع فرماج طري، نخلطهم ونخليهم حتى ينشفوا غايه. هنا الحشو تاعي راه واجد، درته في poche. ونروحوا دروك للمشكل اللي بزاف رانا نعانو منه، واللي هو خبز التورتيه يتقطع، ما يترولاناش وما يخدمناش كيما رانا باغيين. اليوم جبت لكم احسن خبز تورتيه راه في السوق حاليا، La Casa des Tortillas. Déjà غير تحلو ال sachet تشمو ريحه الخبز كيما تاع الدار، ما يتقطع ما يصاله والو. الخبزات يجو séparés وواحدة ما تلقوها لاصقه مع الزوجه. هنا حكمت هذاك الخبز قطعته على زوج، في القنت ندير الفرماج، نحط هذاك الحشو تاعي ونرولي كيما راني باغي، كيما راكم تشوفوني رولي des petits cigares. روليتهم، بلحتهم، ونروحو دروك نخدم تاني المثلثات. وكيما راكم تشوفوا راني نتحكم فيه كيما راني باغي، ما يصرى له والو. وجدت هنا الخبز تاعي راه كاع complet، نرمده دروك في الفرينه، في البيض ومن بعد في la chapelure. في هذه المرحلة الا بغيتو تحتفظوا به دخلوه المجمد، وقت ما تبغوا تسحقوه جبدوه وطيبوه. انا هنا غادي نخدم باللي راني مسحقه، نقليه على زيت يكون متوسط. شوفوا القرمشه كيفاش. نديرها هنا في cerceau، نحط المثلثات في الوسط ونحزم هكا هذيك الحاشية تاعي، وراني تحصلت على اجمل سله مملحات تقدروا تزوقوا بها طابلتكم هذا رمضان. زوقوها كيما راكم باغيين وبصحتكم. دارنا ولاو يقارعوا للجمعة غير على جال الماني الشباب اللي نديرها لهم. اليوم خيرت لكم مملحات بزاف بزاف بنان مع واحد la soupe حامية تدفي لكم مصارينكم. تبعوا معايا. نبدو بالمملحات. عندنا كاس حليب دافي، مغرف خميره الخبز، مغرف سكر، نخلطوا كلش ونزيدوا عليهم ربع كاس زيت، مغرف مايزينا، ونلموا الخليط بالفرينه اللي نزيدوا لها مغرف صغيرة ملح حتى تلمع لنا العجينة وتولي طريه. نخلوها تخمر، درنا لها كيس بلاستيكي. الحشو: عندي بصل كرملته هكا، غادي نزيد عليه طوماطيس نخليهم يذوبوا، ملح، حرور، توابل تاع الجبن وشوية فلفله حمراء. ودروك نروحو زدت لهم الفرماج وغادي نزيد لهم thon marathon ذوق الطماطم. Thon marathon الذوق تاعه لا يعلى عليه، راكم موالفين به شحال من عام وراني ندير لكم به تاني شحال من خطره. غادي ندي انا هنايا العلبة الكبيرة. صفيتها من هذاك الزيت وغادي نديرها الداخل. عطاتني واحد الحشو وواحد البنه بزاف شابه. نروحوا la soupe. عندي هنايا مغرف زبده، زدت لها بصل حتى تكرمل. غادي نزيد لها هنايا مغرف فرينه، نخلطهم مليح، المعدنوس ولا كرافس، ونزيد لهم 4 كيسان ماء ونخليهم يطيبوا فوق النار. العجينة هنايا راهي خمرت، نديغازيها، نرش هنا مايزينا فوق سطح العمل. العجينة قسمتها على زوج، نجيب هذاك الحشو درته في la poche، نبلع وندور عليه دويره واحدة اخرى. انا هنا درت لكم كيما هكا باش ما تضلوش تورقوا كل دويره وحدها، هكا تجيكم اسهل طريقه. العجينة قسمتها على زوج وكل طرف وشكلته ثلاثة تاع الحرابيش، درت له من فوق البيض ودرت لها ال pavon خشخاش وندخلوه يطيب. هنا la soupe زدت لها الفرماج، زيد لها بطاطا كنت غليتها من قبل، الملح، الحرور، توابل تاع الجبن، يا ما كانت ثقيلة تاني، وزيد نغليها فوق النار شوية وتحصلوا على اجمل مملحه مع ال soupe بنينه. جربوهم غادي تسحقوهم. انا نطيب وهما ياكلوا، طاروا من المقله. قلت لهم au moins خلوا لي شوية باش نصورهم للمتابعين تاعي. حرفيا هاد المملحات من ديروهم كل يوم يولوا يقول لكم عاودوهم منا. ساهلين، خفاف، بنان، مع واحد الحشو مفرمج ومعسل. كاس حليب دافي، مغرف صغيرة خمارة الخبز، مغرف صغيرة سكر، نغطوا عليهم ونخلوهم يريحوا واحد 10 دقائق. جيبوا اي حشو عندكم هنايا، انا كان عندي سكالوب قدبتها قطعتها قطع صغار. نروحوا لهذيك الخليط الاول، نزيدوا له 2 مغارف زيت، مغرف خميره الكاطو ومغرف صغيرة تاع الملح. نلمو كلشي بالفرينه ونزيدو السانوج. العجينة راح تكون شوية طرية وتتلصق باش تجينا عجينه من بعد ما ينطيب خفيفه. نغطيها هنايا، نروح نجيب film alimentaire تاع ميرا بليس، نغطيه غير هكا نلصقه في العجينة ونغطي بهذاك البلاع. نروحوا لهذاك الحشو، كنت زدت له شوية تاع البصل، نقليه مليح معاه. مور ما يطيب لي هكا نزيد عليه الملح، حرور، التوابل تاع الجبن، وزدت عليه فرماج وشوية fromage râpé. زدت هنايا تاني ال maïs، نخلط كلش والحشو تاعنا راه واجد. العجينة مور ما فاتت نص ساعة تكون خمرت، قسمتها الى كويرات، نتوما على حسب العدد اللي راكم باغينه. نحشيها هكا، نورق كل كويره ونطبزوها مليح باش من نطيبوها ما تجيناش معجنه. الطاجين تاعنا اللي يكون حامي على نار متوسطه، وتقعدوا غير تقلبوا فيهم وطيبوهم même على هذوك les côtés باش يطيبوا لكم من كاع الجهات وتحصلوا على اجمل مملحات. غير جربوهم. ولد اختي ربح ال BEM، ومع القايله والحمان جاو عندنا ضياف الغفله، وانا ما كانش اللي يجي عندنا للدار وما يتقلش. نط خبطتهم ب des mini quiches mousse de thon marathon، الوصفة اللي كنت نديرها في les commandes. هنا حكمت 600 غرام تاع الفرينه، زدت لها 300 غرام تاع المارغرين، وغادي نبدا نحك في هذيك المارغرين غير بالاصبع تاعي حتى تدخل مليح في ديك الفرينة وتولي الفرينة تاعنا مرمله. نجيبو هنا زوج حبات بيض، نزيدوهم بالتدريج. درت الحبة الاولى وغادي نزيد الحبة الزوجه، ونلم العجينة تاعي غير بالاصابع. من موراها زدت 2 ملاعق حتى 3 ملاعق كبار تاع الماء بارد حتى تلم معنا ديك العجينه. مور ما تلم نديرها في كيس بلاستيكي وندخلها في الجيب. والبنه كاع راهي هنا. thon marathon وفر لنا ريكو فتات التونة ذات جودة عالية وبسعر جد مناسب. اليوم غادي نستعمل فتات التونة تاع الزيت لأنه غادي نطحنه. هنا غادي نصفيه من هذاك الزيت، تقدروا نتوما ديروا تونة كاملة كما راكم باغين. هنا نجيب كاس إلا ربع تاع كريمة الطبخ اللي تطلع لي فيها 35% مواد دهنية. صفيت هذاك ال thon، درتها في hachoir وزدت له زوج حبات تاع الفرماج وطحنته حتى تحصلوا على هذه الكريمه. هذه الكريمة الاولى طلعت لي، نزيد لها هذاك ال thon ونخلطهم في رحبه، وهكا تحصلوا على la mousse de thon. العجينة خرجتها من فريجيدير، شكلتها كويرات وزنتهم وحطيتهم في القوالب تاوعي. باش العجينة تاعكم ما تهوتش، شوفوني كي راني ندير، راني نبسط هكا وبالاصبع تاعي نستوبيها باش من بعد من طيب لي ما تهودليش. نثقبها، ندخلها للكوشه تاعي على 180 درجه، طيب من تحت ومن بعد نشعل عليها من الفوق. تحصلوا على اجمل fond تاع les quiches، يجوا بزاف شابين و même يجوا مقرمشين. وهنا درت لهم هذيك الكريمة تاعهم من الفوق، زدت الفرماج، زوقت بالزيتون، وزدت هنا ال thon complet هكا زوقت به من الفوق. زيدوا هنا الخشخاش، تحصلوا على اجمل كيش ب la mousse au thon. جربوهم وبارطاجوهم في موسم المناسبات، غادي تسحقوهم. من نيتكم كملتوا كاع اللحم بلا ما ديروا لهم هذا الطاكو؟ راكم مراطين. ابن طاكو غادي تذوقوه في حياتكم. وكيفاش ما يجيكمش ناشف مع واحد la sauce fromagère تعطيه واحد البنه والتحسان مع واحد الفريت بزاف شباب. نجيب la plaque تاعي من عند كويستال، جبت طرف تاع اللحم نقطعه ونطحناه، تقدروا في ال hachoir ولا عندكم هذه طحنوا فيها. نجيب حبه بصل ونقطعها تاني قطع صغار، وفي مقله نديرو شوية تاع الزيت، نحطوا هذاك البصل ونبدو ندوبوا فيه شويه، نزيدو فوق هذيك الكفتة ونخلوه حتى يطيب. ومع جبت des planches جدد من عند كويستيل اللي كانت عندي تترمى. ومع اللي لازم دائما نخمو في صحتنا، هاد les planches inox alimentaires de qualité قطعوا فوقها الخضره، خدمت بها في العيد، تعجنوا فوقها و même تورقوا، ما تطلق الريحه، ما تلم البكتيريا، تتنقى لكم بالخف، solide وتطول معاكم. تقدروا même تحطوا فوقها حاجة حامية وما تطلقش هذاك الفتات اللي يطلقوه تاع البلاستيك ولا تاع اللوح. راني مطاقي لكم la page تاع كويستيل، تقدروا تكوموندو، vraiment استثمار. نروحوا للبطاطا، نقيتها، قطعتها بالطول وما ديولهاش الملح، نقلوها حتى من بعد نديروا لها sauce fromagère، كاس حليب، كاس كريمة الطبخ، الملح الحرور، شوية توابل الجبن، 2 مغارف مايزينا وشوية جبن طري. نخلطوها فوق النار حتى تتقال البطه. مور ما تقلى زدت لها شوية تاع الملح وشوية توابل تاع الفريت. شوفوا هنا ديك la sauce تقالت وجات بزاف شابه وبنينه، تطبع لكم داك الطاكوس. درت بطاطا، درت ديك الكفتة وشخشخوها بديك la sauce، زدت الفرماج، تبلعوه. تقدروا ديروه في ال panineuse كيما تقدروا تكراتينوه كيما انا درت له هذيك la sauce، خليت منها شويه، درتها من الفوق وتدخلوه يحمر مليح. عندنا برك الكوشة تاعي كان فيها problème، ما حمرتهاش غايه.